السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناة صحتك في معلومة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. في هذا الفيديو بمشيئة الله تعالى سوف نقدم لكم معلومات قيمة وأهم الفوائد الصحية للحلبة المطحونة. الحلبة تحتوي على الكثير من المعادن والفيتامينات والأملاح المفيدة لصحة الجسم. الحلبة مفيدة لصحة البشرة والشعر، فالحلبة تحتوي على الكثير من البروتينات المفيدة لصحة الجسم. الحلبة تسكن الألم ومفيدة لصحة الكبار والصغار. متابعينا الكرام، إذا نال هذا الفيديو على إعجابكم لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل أيقونة الجرس لكي يصلكم كل معلومة جديدة ومفيدة إن شاء الله. وإليكم في التقرير التالي أهم الفوائد الصحية لتناول الحلبة المطحونة، فابقوا معنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما هي الفوائد الصحية العظيمة لتناول الحلبة المطحونة وأهم فوائدها المذهلة لصحة البشرة وعلاج الكثير من الأمراض والمشاكل الصحية؟ الحلبة هي نوع من أنواع النباتات الحولية التي لها ساق جوفاء وتظهر عليها الأزهار الصفراء، والتي تحولها بعد ذلك إلى ثمار بشكل قرون معقوفة، ويبلغ طول الثمرة حوالي 10 سنت. وتحتوي تلك القرون على بذور صفراء صغيرة الحجم مائلة قليلا إلى اللون الأخضر. وللحلبة الكثير من الفوائد الصحية للجسم، حيث أن الإنسان استخدمها قديما في علاج الكثير من الأمراض. فتحتوي الحلبة على الفسفور بالإضافة إلى مادتي التركولينين والكولين اللذان يشبهان تركيبة حمض النيكوتينيك. كما أن البذور تحوي على زيوت ثابتة ومادة صمغية وزيوت طيارة يشبه كثيرا زيت اليانسون. وفي هذا الفيديو سوف نقدم لكم أهم الفوائد الصحية العظيمة للحلبة المطحونة وبعضا من فوائدها المذهلة لصحة البشرة. متابعين الكرام، لا تعد هذه المعلومات مرجعا طبيا، وفي حالة القلق منها يجب عليكم استشارة الطبيب، وهذا لاستخدام أكثر أمان. أولا، الفوائد الصحية العظيمة لتناول الحلبة المطحونة. الحلبة المطحونة تقوي الجسم بشكل عام وتنشط الدورة الدموية، حيث يمكن تناول منقوع الحلبة في فصل الشتاء للإحساس بالدفء، فهي تحتوي على البروتينات والكربوهيدرات والسكريات. الحلبة تنظم الدورة الشهرية عند المرأة، كما وتعالج عسر الهضم والإسهال. وتعالج الحلبة قرحة المعدة والإثنى عشر من خلال مزج مسحوق الحلبة مع العسل وتناوله 3 مرات يوميا. وتفيد الحلبة في علاج أوجاع وآلام الصدر مثل الربو والسعال، وتعتبر من أفضل المشروبات لمرضى السكري، إذ تخفض نسبة السكرية في الدم بشكل ملحوظ، حيث يجب تناول ملعقة متوسطة من مسحوق الحلبة قبل وجبة الأكل 3 مرات يوميا. وتستعمل الحلبة كفاتح للشهية، وخاصة عند الأشخاص الذين يعانون من النحافة، وذلك عن طريق نقع ملعقة كبيرة من الحلبة في كوب من الماء لمدة 2 ساعات على الأقل، ثم يتم تناولها قبل الأكل مباشرة. هل تعلم أن الحلبة تقوي المعدة وتسهل عملية الهضم؟ الحلبة تقتل الديدان المعوية بجميع أنواعها، وينصح بتناولها صباحا على الريق. الحلبة تزيل من إدرار الحليب عند المرأة المرضع، وتعالج الدمامل والثأليل من خلال عمل عجينة من مسحوق الحلبة مع الماء ووضعها كلبخ على المكان المصاب. الحلبة تخفض مستويات الكوليسترول في الدم، كما وأن هناك بعض الدراسات التي تشير إلى فوائد الحلبة في تسهيل الولادة وعلاج سرطان الكبد. هل تعلم أن الحلبة تلين الحلق والمعدة وتعالج البواسير وتنبه وتنشط الرحم، كما وتعد غذاء أساسي للمرأة للنفاس؟ فوائد الحلبة المطحونة للبشرة. وتعد الحلبة فعالة في علاج الكثير من المشاكل التي قد تتعرض لها البشرة، فهي تحتوي على فيتامينات ومعادن مغذية تعطي البشرة ما تحتاجه لتحافظ على صحتها ورونقها، حيث يمكن استخدام مطحون الحلبة مع اللبن الزبدي في تقشير البشرة للتخلص من الجلد الميت. كما وتعطي الحلبة البشرة الحيوية والنضارة، وتساعد في تجديد خلاياها وتفتيحها طبيعيا وإعطائها لونا ورديا جذابا. متابعين الكرام، نتمنى من الله عز وجل أن يكون هذا الفيديو نال على إعجابكم. إذا أعجبكم هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل أيقونة الجرس لكي يصلكم كل معلومة جديدة ومفيدة إن شاء الله.
نتمنى لكم دائما المزيد من الصحة والعافية.